اخيرا صار الصبح. طبعا اني اليوم كلش كلش متحمس حتى اروح للشغل. طبعا اني شغلي سائق مخده. اي راح اشوفكم شلون راح اسوق المخدة هسه. يلا بسم الله. ها شنو؟ ها شنو؟ شباب بنات، اكو هنا اثنين تلفزيونات. شو الصندوق؟ شنو موجود داخله؟ هاي شنو؟ دقيقة دقيقة، اكو ريموت شباب وبنات. والله نجرب نفتح هذا التلفزيون. هاي هذا التلفزيون ليش ما ينفتح؟ شنو هاي الريموت خربانة ما اعرف شنو. دقيقة والله خلينا نجرب نفتحها من هنا. هاي شنو؟ ها شنو هاي Gumball؟ دقيقة اغير القناة. شباب شنو هاي Gumball؟ ايش بده يسوي بهذول الحركات المجنونة؟ هاي شنو هذه؟ شنو بده يسوي هذا؟ لا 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 شباب، ما احب Gumball، اني ما احب Gumball. شوفوا شنو الحركات اللي دا يسويهن، والله ما ادري شلون، شو السالفة. طيب هذا التلفزيون شنو بيه؟ والله ما ادري. لا لا خلاص انا راح اسد هذا التلفزيون. Gumball ما عجبني، والله ما عجبني والله العظيم. والله هذا شنو موجود داخله؟ خلينا نشوف. اوه wow، سبونج بوب، شوفوا ما احلاه. والله خلينا نغير القناة. اوه حركات، يرتب بشعره، والله حلو سبونج بوب، والله اسطوري سبونج بوب، كلش احبه اني والله. wow شوف عيونه كلش كلش cute سبونج بوب، والله العظيم اني احب سبونج بوب كلش كلش هواي، مو مثل هذا Gumball. شنو هاي الشغلات التعبانة اللي دا يسوي بيها؟ والله غريب امر هذا Gumball ايش دا يسوي. شوفوا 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 سبونج بوب ما احلاه، شوفوا الحركات، والله كلش cute سبونج بوب. اقصد اي سبونج بوب. طيب هسه شنو المفروض اسوي؟ طيب بس اذا تلاحظون هنا اكو button وهنا اكو button، اعتقد شباب وبنات اذا راح نضغط على هذول ال button راح نتحول. ايه راح نتحول، اذا ضغطنا على هذا ال button راح نتحول الى سبونج بوب، واذا ضغطنا على هذا ال button راح نتحول الى Gumball المجنون. احنا ما نريد نتحول الى Gumball. شنو السالفة؟ شنو الشغلات؟ شنو الشغلات اللي دا يسويها؟ والله ما ادري شنو السالفة. okay يلا اني راح اختار سبونج بوب اكيد. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا 3 2 1، جاهزين حتى نتحول الى سبونج بوب؟ يلا 3 2 1، اضغط على اللوبو. شنو؟ ها شنو؟ ايدي صارت لونها زرقاء، بس سبونج بوب لونه اصفر. ليش ايدي صارت زرقاء شباب وبنات؟ لا لا لازم اشوف لي فد مراية. شو صار؟ اي ليش علقت؟ ليش علقت الحاسبة؟ والله ما ادري، لازم اشوف لي مراية شباب وبنات. هسه شلون ورطة هاي؟ خلي اروح ادور لي هيك مثلا بصناديقي، يا رب يا رب الاقي لي مراية. هاي شنو؟ صناديقي فاضية. لا هسه شلون ورطة هاي؟ طيب خلي اروح البيت جاري شي، بلكي تلاقي لي مراية. والله ما ادري شلون ورطة هاي، ما ادري، ما اقدر اباوع على نفسي. دقيقة نفتح هذول الصناديق. هاي شنو؟ ما موجود. اي شنو السالفة؟ اي يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. اي حلو حلو حلو، لقيت لي مراية والله العظيم شباب وبنات. اي حلو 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 حلو، wow wow wow. بس اني هسه ما ادري شباب وبنات، هسه صارت الدنيا ليل، ماكو مشكلة. هذول المرايات راح احطهم بصندوق هذا، وان شاء الله باكر الصبح من يصير الصبح راح اروح اشوف نفسي. بس قبل كل شيء خلي اسد هذا الباب واسد هذا الباب وانام احسن لي. يلا تصبحون على خير. اي صباح الخير، واخيرا اجا. اوه هاي شنو؟ دقيقة دقيقة دقيقة، هاي ما اقدر اباوع لنفسي، هاي ما اقدر اباوع لنفسي. دقيقة، هاي شنو شباب؟ لا تحولت الى Gumball. بلكت هاي المراية خربانة، بالله خليني اشوف نفسي من هنا. لا شباب وبنات والله من صدق تحولت الى Gumball. انا ما اريد Gumball. بس شلون ورطاي؟ ما اريد Gumball، خليني اغسل نفسي، اريد ارجع لشكلي الطبيعي. اي ساعدوني فد واحد يرجعني لشكلي الطبيعي، شو اسوي انا هسه؟ والله ما ادري شلون ورطة هاي. دقيقة دقيقة خليني ارجع اضغط على هذا الزر. اي سبونج بوب، اريد سبونج بوب والله العظيم. اي شنو السالفة؟ ليش ما دا يغيرنا؟ والله ما ادري شلون ورطة هاي. ما ادري شباب شنو لازم اسوي، يعني هسه خلاص تورطت اني والله العظيم تورطت، يعني سكني صاير Gumball للابد. والله ما اعرف شنو ورطة هاي. يا اخي والله جاي اضغط على هذول الازرار ما يفيدن، حرفيا ما يفيدن، كل شيء ما يفيدن. طيب اجرب انتحر. اي والله العظيم اريد انتحر اني. دقيقة والله راح تشوفون شنو راح اسوي. خلاص اني اريد انتحر. اشوف اذا متت اشوف ارجع او يتحول او يرجع skin ي الى امير اسلام او لا. ما اريد ا gamble، والله اكره gamble كلش هواي. شوف الحركات اللي يسوي فيهن، والله ما ادري يعني ما احب gamble، حرفيا ما احب gamble. هسه شلون ورطة هاي؟ okay ماكو مشكله. اني هسه خلي اسوي لي هسه بلوكات وبعدين crafting table، واني عندي crafting table، مش ماكو مشكله، بس ماكو مشكلة. هسه نسوي لنا pickaxe ونسوي لنا شنو؟ okay shovel. okay pickaxe شباب افضل، حتى اني اريد اسوي لي shovel مال حجر، اي لان ال shovel مال حجر اقوى بهواي، فاحنا نريد shovel حجريه حتى نقدر نجلد جلد. okay تمام. هسه خلي اصعد بهذا الشكل واسوي لي هسه shovel مال شنو؟ مال حجر. okay shovel حجاره. okay نحل لنا، نسوي لنا ستكات، نسوي لنا shovel، 4 shovel ات. okay بس وحده. يلا هسه خلي اجيب لي dirt. لازم انتحر شباب وبنات والله العظيم. اني ما عجبني الوضع هيك، والله ما عجبني، والله العظيم ما عجبني. هاي شنو طحت؟ ليش طحت؟ okay خلينا نجمع لنا الرمل لان الرمل ينشلع بشكل اسرع. يلا خلينا ننتحر، والله طفشت من حياتي. شلون ورطة هاي؟ okay خلينا ننتحر. يا الله يا الله، يا رب يا رب يرجع شكلي شو ما كان، يا رب يرجع شكلي شو ما كان. لا شباب كمان ما ميتيت. بس شلون ورطة هاي؟ شو الصوت؟ شو الصوت؟ والله العظيم جاي اسمع بصوت كلش كلش غريب. okay ماكو مشكلة، بما ان الرمل دا ينشلع اسرع، okay او بطريقة كلش سريعة، فاحنا خلينا نفلش الرمل افضل من احنا نفلش لنا ال dirt، لان الرمل يعني ينفلش على السريع. okay ماكو مشكلة، خلينا نطير. okay ماكو مشكلة، نكمل بعد نشلع شوي. اي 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 شلون صوت؟ شلون صوت؟ والله صوت غريب عجيب، صوت مال افعى. okay ماكو مشكلة، هسه خليني اروح يم بيتي واجرب وانتحر. يا رب اموت هاي المرة، يا رب يا رب. okay ماكو مشكلة، يم بيتي. اي هذا بيتي، مو اي موجود بيتي هنا. يلا هسه خلي اموت. okay اصعد. اي 1 2 3 4 5 6 7 8. اصعد، لازم اموت هاي المرة، ما اريد ارجع للحياة والله العظيم، ما اريد اعيش، ما اريد اعيش، يعني انا ما اريد اعيش. okay ماكو مشكلة، نكمل نصعد لي فوق. يا الله يا الله، يلا 3 2 1. يا رب ارجع امير سلو شو ما كنت، يا رب. لا هاي شنو؟ هاي شنو؟ لا كمان شباب، هاي شنو السالفة؟ ما رجعت شلون ما كنت يا ربي. طيب هذا كله شلون راح اجيبه هسه؟ والله ما اعرف. طيب بينا شو معايا احنا؟ شو معايا؟ torch اية. هاي ماكو torch اية. هسه اقول لكم شنو فائدة ال torch اية. والله العظيم فائدة ال torch اية كلش كلش روعة. طيب torch اية please. ماكو بمكان هيك torch اية، ماكو واحد عنده torch اية. الله عليكم. هاي كمان شنو السالفة؟ ما في ولا واحد هناني بهاي المنطقة عنده torch اية. حرفيا احتاج لي بس torch اية وحدة. وين؟ اي موجود. لقينا. حلو. هنا اكو كمية كلش زينة مال torch ايات او هنا. okay الحمد لله والشكر، بس احتاج لي وحدة. هسه اقول لكم شنو راح اسوي بها هاي الوحدة. راح اسوي بها فد شغلة راح تعجبكم بشكل مو طبيعي. طبعا شفتونا هذا كله شفتونا هذا مال الرمل، اني راح افلشه بلمح البصل، اقصد بلمح البصر. okay ماكو مشكلة، خلي افلش لي بس هذول البلوكتين اللي جوا واحط لي torch اية او شمعايه هناني. لا لازم تكون الشمعايه هناني. نصعد. يلا شباب، يلا مستعدين؟ يلا شوفوا، باعوا شباب، باعوا. شوف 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 شوف. الله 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 الله، كله دا يوقع، كله دا يوقع. wow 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 wow. شوفوا اختبار يا اخي، والله حبشكلات ماينكرافتيه. بنرجع كل الرمل مالتنا، والله خبره ماينكرافتيه والله العظيم. okay نرجع هذا، نرجع ترجع. okay خلاص. طيب هسه اني شنو لازم اسوي؟ انتحرت ما يفيد، الانتحار ما يفيد. والله اجرب احط واحد يقتلني، والله يمكن احط فد واحد يقتلني هيك، بلكي تلاقي لي زومبي، والله ما ادري شباب. طيب خلي اجرب اغرق. اي لازم، لا والله ما ادري. اي شباب والله ما اعرف شو اسوي، والله ما ادري اغرق والله مو حل يعني. حتى اذا متنا ما يفيد. بقينا شو اسمه هذا gamble. انا ما اريد gamble، اريد سبونج بوب. والله لو كان شكلي سبونج بوب كنت اني هسه اكثر واحد فرحان بهاي الدنيا، بس هسه خلاص ماكو سبونج بوب، اكو بس gamble. هذا اقعد واسكت. طيب خلاص، خليني اروح اضغط على هذول مرة ثانية، اروح اغير الريموت، اشوف حل. حرفيا ماكو حل. اي شنو هذا يا اخي؟ ما اريد هذا. يا الله ما يشتغل والله العظيم حتى الريموت. طيب والله خليني اغير شوي. حرفيا كل شيء ما يفيد، لازم فد واحد يساعدني والله العظيم، والله العظيم لازم فد واحد يساعدني. طيب هسه خليني اروح لبيتي وابقى هنا احسن لي، يعني بلكي تجي لي واحد يساعدني شيء. okay الحمد لله والشكر على كل حال. خليني اشاهد سبونج بوب بسيط. okay اكتب سبونج بوب وبسيط. okay ماكو مشكلة، خليني ابقى اشاهد تلفزيون احسن لي. بوم باك باك بوم باك بوم باك. طق طق بوم. شو الصوت؟ شو الصوت؟ بوم طق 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 بوم بوم طق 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 بوم. شو الصوت؟ شو الصوت شباب؟ هاي هاي هاي، هذا منو؟ ها شباب هذا منو؟ هذا منو؟ ايش دا يصير؟ ايش دا يصير؟ هاي السلام عليكم عمو. طق طق بوم بوم بوم. هاي السلام عليكم يابا، انت منو؟ انا جامبل، انا جامبل. اوه انت جامبل. طبعا انا صعب هذول التلفزيونين، ايه واني الصراحة هسه راح اجي اخذين وراح احولين لغير منطقة. ايه عمو ارجوك ارجوك قبل لا تاخذ هذول التلفزيونات، ارجوك الله عليك، اريدك ترجعني الى سبونج بوب، اريد ترجعني الى شلون ما كنت. لا خلاص خالي، انت هسه سبونج بوب راح تبقى مدى حياتك، اقصد جامبل راح تبقى مدى حياتك. ايه بس انا عمو والله العظيم ضغطت على هذا الزر مال سبونج بوب، بس انا تغيرت الى داروين او جامبل اقصد. انت يابا ما قرأت القوانين يابا، انت ما قرأت القوانين. القانون يقول انه انت قبل لا تختار لازم تسوي كم شغله، تمام؟ شنو هاي الشغلة؟ يعني هسه اني اقدر اتحول الى سبونج بوب؟ اي بس قبل كل شيء اكو قوانين لازم انت تطبقين. اي عبالك انت. طيب خلاص بس قل لي شنو هذول القوانين، بس قل لي. طبعا القانون الاول لازم تروح تفول الجوع مالتك، ما لازم تروح تضغط على هذا الزر وانت جوعان، تمام؟ خلاص راح اشوف شغله هيك اقدر ارجع بيها، اشيل بيها الجوع، لان ما ادري شنو السالفة، شوف جوعان كل شوي يعني. طيب خلاص راح اشوف لي فد شغله اسويها احسن لي او حتى اكلها. ناس شلون ورطها؟ فجأة صارت الدنيا ليل. طيب انا هسه لازم اشوف لي اكل باي طريقه، لان الصراحة احنا ما طبقنا القوانين شباب وبنات، لهيك احنا تحولنا الى داروين. والله اني كلش مسكين، نسيت ما طبقت القوانين، وين ادري اني اني موجودة قوانين، والله ما اعرف شلون ورطة هاي. طيب احنا هسه يبينا اكل، يا ربي من وين راح الاقي الاكل هسه؟ ماكو اكل حرفيا، حتى وحوش ماكو، حتى اكل تلهين ماكو، لا حيوانات لا وحوش، كل شيء ماكو والله العظيم. اوه اكو وحوش شباب وبنات، راح يقتلونا. لا غيرك، لا قتلني، لا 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 كمان دود قتلني هذا الوحش، الله يلعن خيره، يلعن خيره قتلني. طيب شو لازم ارجع اخذ اغراضي شباب، اغراضي اللي وقعت من هنا يابا، عوفني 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 يابا عوفني، افلت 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 افلت. لا شباب والله العظيم قتلني كتل، هذا عنده مسدس، ايش السالفة شباب؟ مو يعني انت عندك مسدس وانا ما عندي تقتلني يابا، ترى والله مو وضعية هاي، والله مو عدل هذه يا اخي، مو عدل مو عدل. والله راح ادخل هذا البيت، يمين بالله لا اضبط وضعي، يمين بالله اقتلك، تقتلني مو قبل شوية؟ هسه اشوفك والله العظيم، هسه اشوفك. خلي اسوي crafting table، okay جيب crafting table، هسه اشوفك. انا مو ما عندي دروع، هسه راح يصير عندي دروع، ايه دروع رمليه راح تشوف، والله العظيم راح اجلدك جلد يا ورعي الزلم، تقتلني بس هذا مالتك مو؟ والله اشوفك افلشك يابا، والله اجلدك جلد. okay اسوي له سيف شباب لان هذا ما يفتهم. okay هسه خليني افرجكم شباب، هذا اللي قتلني شفتونه هذا؟ دقيقة دقيقة خلينا نشوف وينه. هاي تعال تعال، اذا انت الزلم تعال، اذا انت الزلم تعال، يلا تعال. لا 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 خيرك، لا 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 خيره. شو هاي؟ شو هاي شباب؟ شو هاي؟ شلون يقتلني هذا؟ عارفين شلون؟ قوي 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 قوي. لا كمان شباب والله ما ادري، اريد ارجع اخذ اغراضي يعني. العن خيرك، وخر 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 من عمي، وخر من عمي، العن خيرك، وخر العن خيرك، العن خيرك، العن خيرك شباب. فلت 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 فلت، نص قلب نص قلب نص قلب، يا يابا يا يابا يا يابا يا يابا، شلون ورطاي؟ شو اسوي؟ نص قلب شباب. يا يابا هذا skeleton قدامي، يا الله يا الله من ورطة، يا الله من ورطة، والله تورطنا توريطه معدله، تورطنا توريطه معدله. اي هذا skeleton easy easy. يلعن خيره يلعن خيره يلعن خيره، شلون قتلني؟ يلعن خيره، حتى اغراضي بعد اغسل ايدك، اغسل ايدك بعد ما نقدر ناخذهن، والله اغسل ايدك بعد شباب وبنات. يا الله شلون ورطاي. okay هذا الزومبي نقدر نقتله، تعال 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 الزومبي الزلم، تعال الزومبي الزلم، تعال تعال الزلم، تعال الزومبي. شو السالفة؟ اثنين انا واحد وما قدرت عليه. طيب خلي اخذ اغراضي. okay اخذ دروعي، اخذ دروعي. okay العن خيرك العن خيرك، لا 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 لا، افلت افلت افلت، لازم ارجع لبيتي شباب وبنات، لازم ارجع لبيتي. يلا العظيم افلت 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 افلت، خلي افلت البيت يا رب ما حد يقتلني. اي بيتي وين؟ بيتي وين؟ بيتي من هذا الاتجاه. يا الله شلون ورطة هاي. okay الاقل على الاقل اخذت الريموت، اخذت، لا ما اخذت الريموت، خلي اروح انام، اسد الباب اروح انام احسن لي. يا الله هسه شلون ورطة هاي. اي صباح الخير، واخيرا اجى الصباح. ايه هسه تحترقون والله تحترقون كلكم كلكم. هذا شباب هذا اللي عنده السيف، هذا اللي عنده شو اسمه، هاي واخر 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 الزلم، واخر ما تقدروني، ما تقدرون علي، اريد اخذ اغراضي هسه اني. واخر واخر وخروا وخروا، موتوا، اي موتوا حتى احسن، بعد احسن. okay هذا اعطانا 3 عبات، اي بيها خبزه، والله بيها خبزه. لا لا لا، هذا يقدر يقتلنا شباب، والله يقدر يقتلنا، يا ربي هذا والله راح يضرب وجهنا شباب وبنات. اي تعال تعال، احط له بلوكتين كذي، okay احط له بلوكتين، okay دقيقة نطقه وابعد شوي، نطقه دقيقة. يلعن خيره، يلعن خيره ايش قد قوي، يلعن خيره ايش قد قوي هذا. والله شباب ضوجني، دمرني دمرني شباب، دمار دمار حرفيا دمرني. ول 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 شلون وصلت هاي الضربة؟ يا شباب شباب، كمان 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 man، كمان يا شباب، كمان اريد هاي ساعدني يا اخي، لازم تروح تجيب اكل، قانون هذا قانون. يا الله يا شباب، بس شلون ورطة هاي؟ هذا ما جاي يموت، ما جاي يموت، ما ادري ما ادري ما جاي يموت ليش؟ ليش يا الله ليش؟ ليش؟ كلها انحرقت، كل الزومبيين انحرقن بس هذا مات مات. نعمة نعمة شباب، والله نعمة. okay بس اني بعد اغراضي بعدين مطشرين، ما ادري وين، بس لا تقولوا لي اختفن اغراضي. والله اختفن كلن، بس اهم شيء مات هذا احسن من لا شيء، والله ارتحنا من يمه، والله مرتاحين هسه بعد، والله مرتاحين والله العظيم. okay gunpowder اي هنا ماكو مشكلة. بعده موجود هذا، يلعن خيره يا اخي، ما مات ما مات ما مات، ما تعوفني انت، ما تعوفني ما تعوفني، ليش ليش ما تعوفني؟ اوه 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 شباب، شو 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 موت موت، لا يلعن خيرك يلعن خيرك شباب، ضوجني هذا، ضوجني يلعن خيره. هاي come on dude، come on come on come on، يا الزلم يا الزلم يا الزلم، شباب شنو هذا؟ شنو هذا من بشر؟ شنو هذا؟ والله ضوجني ضوجني على الاخير شباب وبنات، قوي يلعب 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 يلعب. تعال تعال جيب السيف، تعال وين السيف؟ وين السيف؟ تعال موت موت، اي موت، قتلناه، الله علينا. واخيرا واخيرا حرفيا شباب ارتاحيت، والله ارتاحيت من قتلته، والله نعمه نعمه من قتلته، والله العظيم الحمد لله والشكر على كل حال. بالقوة قدرت اجلده، بالقوة بالقوة شباب. شنو من هاي النوعية مال الزومبيين كلش اقوياء، والله اول مرة شايف لي زومبيين هيك شي غريب امرهم. okay ماكو مشكلة، بما ان احنا حصلنا دقيقة لازم ندمج شوي حتى نطبق القانون، ماكو مشكلة. خلي نصعد شويتين بهذا الشكل، okay ننزل حتى القانون يطبق عندنا، لازم نجوع شوي احنا، هذا من ضمن القانون. okay نحط لنا شوي هذولا، تمام. يلا جعنا جعنا، لا جعنا، لا اي جعنا هسه شوي. طيب هسه شنو لازم نسوي؟ لازم نسوي خبزايه. okay تمام، بس قبل كل شيء خلينا ناكل لنا اللحم الزومبي. okay تمام هسه يلا يلا يلا، اي السلام عليكم عمو. ها يلا يلا، سويت القانون او لا؟ اي سويته، واي خبزايه راح اكلها هسه، بس قبل كل شيء خلي يختفي هذا التاثير مال الزومبي. مو مشكلة، اكل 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 اكل، خلاص. كفو كفو عليك، انت خلصت القانون الاول، هسه راح نجي وننتقل للقانون الثاني. مستعد حتى تعرف هذا القانون الثاني شنو؟ اي والله ما كلش مستعد حتى تحول سبونج بوب، ارجوك شنو هذا القانون الثاني؟ القانون الثاني بكل اختصار، شفت هذا التلفزيون اللي جواتي؟ اريدك هسه تفتحه وتشوف الشغلات اللي موجودة هناك، اريد هسه كل المتابعين يسوون هذول الشغلات، تمام؟ حتى تخلص القانون الثاني وتقدر تتحول الى سبونج بوب، تمام؟ خلاص يلا بسم الله الرحمن الرحيم، نفتح التلفزيون هذا. اوه الله عليكم شباب وبنات، القانون يقول بكل اختصار لازم هسه انتم كلكم تضغطون على هذا الزر الازرق اللي هو زر ال like، شوف الشكل مالته، شكل اصبع ازرق، هذا هو. والشغله الثانية اريدكم كلكم تشتركون بالقناة او تضغطون على هذا الزر الاحمر مثل ما جاي تشوفونه. والشغله الثالثة تضغطون على هذا الزر الرصاصي اللي هو زر تفعيل جرس الاشعارات. هذول ثلاث قوانين لازم احنا نسويهن. يلا هسه عمو، اقدر تحولني الى سبونج بوب او لا؟ ايه اكيد، بس قبل كل شيء لازم تغير دروعك. شنو هاي دروعك يابي؟ طيب شلون تريدني اغيرن؟ بس قل لي يا اخي، غيرهم شيء ثاني غير ال dirt والرمل يا اخي، اي شيء ثاني. okay خلاص راح اغيرهن. طيب شنو رايكم شباب وبنات؟ ما عندنا pickaxe؟ احا ما عندنا pickaxe، يا الله. okay ماكو مشكلة، حتى ما عندنا pickaxe نسوي pickaxe. طيب احنا هسه محتاجين cobblestone، هذا اللي يمنا اكو عنده cobblestone، ما عندنا pickaxe والله زين. okay طيب شنو رايكم نسوي لنا axe؟ والله كل شيء ما عندنا شباب، لا يا الله. okay مضطرين انه احنا نفلشنا خشبايه، راح اسوي لي دروع خشبيه. okay مو هذا ما يريد الرمل وما يريد الدروع الديرتيه، خلي نخلص القانون الثاني واسوي له اللي يريده. okay احتاج لنا بس 5 بلوكات خشب اقصد. okay خشب بس 5 بلوكات. okay ماكو مشكلة، هاي رقم 5 جمعناهن كلهن تمام. هسه نجي للبيت مالتنا، نفتح ال crafting table، نحلل لنا هذول البلوكات. اول شغله نسوي لنا chest plate، بنطلون، خوذه. okay باقي بس boot، باقي بس boot والله العظيم شباب، باقي يعني بس بلوكه وحده مال خشب نفلشها او نشلحها. okay جيب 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 جيب. okay جبناها. طيب هسه شنو لازم اسوي؟ خلي اروح هاي افتح ال crafting table، نحل هذولا، نجيب لنا 4 حبات بهذا الشكل. يلا هسه نشوف شكلنا شلون راح يكون. اي شنو هاي الدرع الرملية؟ شنو هاي شباب؟ okay يلا بسم الله الرحمن الرحيم. chest plate، بنطلون، boot، وخوذه full armor خشب يا شباب ويا بنات. okay يا عمو، عم باوع لي باوع لي. ها يلا كفو كفو عليك، خلصت هذول الثلاث قوانين. طيب هسه خلاص انت تقدر تتحول الى سبونج بوب، تمام؟ شلون اقدر اتحول لسبونج بوب؟ اي لازم تضغط على، بس تضغط على هذاك ال lever، تمام؟ خلاص راح اضغط على هذا ال lever او ال button. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، جاهزين حتى نتحول الى سبونج بوب. يلا 3 2 1 let's go. وي وي اوه شباب وبنات، هاي شنو؟ والله من صدق تحولنا لسبونج بوب. شنو هاي الدروع؟ طيرين دقيقة. الله علينا الله علينا شباب وبنات، تحولنا سبونج بوب سكوير بانس، سبونج بوب سكوير بانس، سبونج بوب سكوير بانس. تن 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 تن.